السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين واحلى اخوات في الدنيا، يا رب تكونوا بخير وبصحة وعافية وسلامة. النهاردة بقى هنعمل كباب الحلة الجبار ده. زي ما انتم شايفين كده اللحمة دايبة دوب وطعمها خطير، وبالصوص اللي احنا بندور عليه نجيبه من بره، مش هنجيب اي حاجة من بره، وهنعمل كل حاجة في البيت. وكمان عملت جنبيه رز ابيض كده زي ما انتم شايفين، برضو سهل وسريع جدا. يلا ندخل على المكونات بتاعتنا. عندي زي ما انتم شايفين كده بصلايه كبيره وبصلايه صغيره، على قد الكميه اللي انا هعملها. طبعا لو انت هتزودي الكميه او هتقلليها هتقللي المكونات او هتزوديها. وجوزي كان جايب لي لحمه جاموسي، او اللي هي عجالي يعني، حته على بعضها كده، هنقطعها سوا مع بعض وهنشوف هناخد ايه وهنسيب ايه. وعندي بقى البهارات بتاعتي: ورق لورا وحبهان وفلفل اسود وبابريكا او فلفل احمر حلو، وبهارات 7 بهارات مشكلين، وسنة قرفة صغيرة، وكاري وكركم وتوم بودر. دي البهارات بتاعتنا اللي احنا هنستخدمها. استخدمت تقريبا من كل البهارات يعني معلقة صغيرة، ما عدا بس القرفة كانت يعني حوالي ربع معلقة صغيرة كده. تعالوا بقى نقطع اللحمة بتاعتنا ونشوف هنعمل فيها ايه. زي ما انا قلت لكم كده، اللحمة جوزي كان جايبها لي حتة على بعضها كده، فعملت ايه بقى، سنيت السكينة بتاعتي كويس قوي علشان تقطع اللحمة بمنتهى السهولة. وبدأت بقى ان انا اشيل اي دهون كده منها على جنب، لان الجزار كان مديله اللحمة فيها حتة دهن كده محترمة، فانا مش عايزة الدهون دي خالص. فهبدأ ان انا استغنى عن الدهون واقطع اللحمة بتاعتي زي ما انتم شايفين كده مكعبات صغيرة خالص. بصوا يعني ده حجم المكعب اللي احنا عايزينه، صغير خالص. بصوا كمية الدهون اللي في اللحمة، يعني مش عارفة بصراحة، يعني حطيت له مثلا بتاع ربع كيلو دهون. بصوا بقى هقطع اللحمة كلها بنفس الطريقة كده مكعبات صغيرة كده، آه وهشيل جزء منه واشيل الدهون دي برضو في الفريزر، وهاخد بس على قد ما احنا هنحتاج النهاردة في اكلتنا. لان احنا زي ما انتوا عارفين، انا وجوزي وحمودي، يعني حمودي ما يتحسبش فرد، يتحسب نص فرد. فيعني احنا اسرتنا صغيرة وكده، فمش هستخدم كل الكمية دي. وكمان يعني انا عايزه اكل على قد النهارده بس. عايزه اقول لكم ان الطريقه دي سهله قوي في ان انتوا تعملوها في العيد ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين. مش تاخد منكم وقت خالص، وهتاكلوا احلى لحمه. يعني انا بصراحه دي اكتر طريقه انا بفضلها في اللحمه، هي واللحمه المشويه. لكن بصراحه ماليش تقل قوي على اللحمه المسلوقه. يعني بحبها يا اما في الفرن، يا اما كباب حله، يا اما مشويه. لو انتوا زي بقى اكتبولي في التعليقات. بصوا بقى جبت الوok بتاعتي الكبيره دي، او حله او اي حاجه عندك، وانزلي بمعلقه كبيره من السمنه. وعايزين بقى نقطع البصل اللي احنا قلتلكوا عليه في الاول خالص في المكونات بتاعتنا، عايزين نقطعه مكعبات صغيره. فعايزه تقطعيه على ايدك تمام، عايزه تعمليه في الكبه تمام، عايز تقطعيه على البلانشة زي ما انت عايزه. انا بالنسبه لي الاسهل ان انا اقطعه كده على يعني على ايديا كده، وانا واقفه على البوتاجاز على طول. الاسهل ليكي والاريح ليكي اعمليه. عايزه اقول لكم بقى شكرا جدا على كل التعليقات اللي انتوا كتبتوها لي على فيديو الرقاق. يعني عايزه اقول لكم ان انتوا فرحتوني قوي بتعليقاتكم، وشكرا جدا لكل اللي دعا لماما ان هي توصل بالسلامه وترجع بالسلامه. هي سافرت، ويعني بتطمنا عليها كده كل ما تكون يعني تعرف تتكلم في التليفون. فادعوا لها زي ما دعيت لها كان هي توصل بالسلامه، ادعوا لها ان هي ترجع لنا بالسلامه ان شاء الله. آه عايزه اقول لكم بقى، لو انتوا حاسين ان الفيديو بطيء، تقدروا ان انتوا تدوسوا على الشاشه، هيطلع لكم كده علامه في 2 او اكس 2. دي هتسرع معاكم الفيديو مرتين عن الطبيعي.
فلو انتوا مش حابين ان انتوا تتفرجوا على الفيديو بالسرعة العادية بتاعته، تقدروا ان انتوا تسرعوا السرعة بان انتوا تضغطوا على الشاشة، هيسرع معاكم الفيديو مرتين عن الطبيعي. ما تنسوش بقى لو انت لسه ما اشتركتيش في القناة، اشتركي بسرعة وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتنضمي لعيلتنا الصغيرة تكبر بيكي ان شاء الله. واللايك بقى بتاعكم الحلو وتعليقاتكم الجميلة اللي دايما بتفرحني وبتسعدني وبتشجعني على الاستمرار، وان انا انزل لكم افكار اكتر وفيديوهات يعني اكتر. عايزه اقول لكم ان انتوا بصراحه يعني التعليقات اللي انتوا كتبتوها لي على الفيديو بتاع الرقاق شجعتني قوي وفرحتني قوي قوي، لان تعليقاتكم كلها جميله، وانا بصراحه انتوا بتوحشوني، فقلت بقى انزل معاكم كده وصفه من الوصفات اللي احنا هنعملها في العيد، ونعمل كده لحمه النهارده. فلو عجبكم الفيديو بتاعنا النهارده اكتبولي في التعليقات برضو، وهستنى كل تعليقاتكم. ولو حد حابب يسألني اي سؤال برضو اكتبولي في التعليقات، وانا هرد عليكم يا اما في التعليقات يا اما في الفيديو الجديد ان شاء الله. بصوا بقى، بعد ما قطعنا البصلايه بتاعتنا مكعبات صغيره وقلبناها تقلبتين كده في السمنه لحد ما دبلت، نزلت باللحمه بتاعتي وهسيبها كده تاخد صدمه على النار وتغير من لونها. زي ما انتم شايفين انا مستخدمه اكبر عين عندي في البوتاجاز، وكمان معليه النار على الاخر، يعني النار مش واطيه خالص، مش عايزينها تنزل الميه اللي فيها، عايزين النار تبقى عاليه علشان اللحمه بتاعتنا تاخد صدمه وما تنزلش العصاره اللي فيها من جوه، علشان في الاخر خالص بعد السوا تبقى اللحمه بتاعتنا جوسي كده، وكمان تكون دايبه خالص ومستويه خالص. لو في حد مثلا عنده مشكلة في اسنانه او ما بيحبش اللحمة تكون بتشد وبتمط، عايزة اقول لكم الطريقة دي حلوة قوي، هتبقى اللحمة دايبة خالص وهتتاكل معاكم بمنتهى السهولة، مش هتضايقكم خالص ولا هتتعبكم نهائي. بصوا بقى، بعد ما اللحمة بتاعتي خدت صدمة كده على النار، نزلت بكل التوابل بتاعتي، وزي ما انتم شايفين كده النار عالية اهي، وهغطي بقى غطا الوok بتاعي، وهسيبها بقى كده على النار العالية كده تاخد صدمة وتاخد كده تشويحة على النار. في الوقت ده بقى كنت بسخن مية في الكتل، لو مش عندك كتل يبقى سخني مية في حلة صغيرة، يعني المهم تكون المية بتاعتنا مغلية، عايزين مية مغلية. بصوا بقى، بعد ما اللحمة بتاعتي خدت صدمة كده على النار، نزلت بمية مغلية، وهغطي تاني الوok بتاعتي، وهسيبها على نار عالية لحد ما اللحمة بتاعتنا تشرب كل المية اللي احنا حطيناها دي وتبدأ تدخل في السوا. في الوقت ده بقى قلت اعمل لهم رز ابيض عشان ناكله جنب اللحمة. جبت بقى زبدة صفرة زي ما انتم شايفين كده، ونزلت حوالي بمعلقة كبيرة من الزبدة، وهنزل بقى بعد ما الزبدة تدوب كده هنزل بالرز كنت غسلاه، نزلت بحوالي كوبايتين ونص من الرز، وهنزل عليهم قدهم مية، يعني الرز البلدي بتاعنا ده يا بنات على قد الرز، على قد يعني كمية الرز اللي تحطيها تحطي على قدها مية، يعني استخدمتي كوبايتين من الرز تحطي عليهم كوبايتين من المية. وبهرته بقى بشوية ملح وشوية فلفل صغيرين، ونزلت بالمية زي ما انتم شايفين كده، وهقلب الرز بتاعنا وهدوقه كده، لو محتاج ملح او فلفل هزوده، لو مش محتاج خلاص بدوق المية اللي على الوش، لو لقيتوها الملح بتاعها مظبوط خلاص كده الرز بتاعي هيطلع مظبوط. انا كنت حاسه انه محتاج شويه ملح فزودته ملح، وخلاص كده غطيت الحله بتاعتي. اول ما الرز يبدا يتشرب الميه ويغلي كده هوطي بقى النار واسيبه يستوي على نار هاديه. بالنسبه للحمه بتاعتنا بصوا كانت خلاص شربت الميه اللي احنا كنا حاطيناها في الاول، وعملت صوص كده تقيل من تحت، هرجع ازودها ميه تاني مغليه، واحط بقى الملح بتاعنا، اظبط الملح بتاعنا واديها تقلبتين كده واغطي عليها، واوطي بقى النار على نار هاديه خالص، واسيبه بقى يستوي على نار هاديه. والنهارده كان الجو حر جدا، فقلت له بقى اعمل لهم كده كركديه او عناب على حسب انتوا بتسموه ايه. طبعا بقى اصحاب الضغط العالي يعني يستخدموا الوصفه دي هتريحهم جدا.
يعملوا كده كمية في الصيف ويركنوها في التلاجة اي وقت تاخدوا كده حبة في الحر ده تشربوه كده هيهون عليكم. بصوا بقى انا عملت ايه، كنت جايبه من عند العطار ب10 جنيه كركديه. عايزه اقول لكم ما شاء الله الكميه دي هتعمل معايا كميه كبيره جدا، هتشوفوا دلوقتي. حطيت ايه، حطيت كوبايتين ميه عليهم 3 كوبايات سكر. انا دلوقتي حطيت بس كوبايه ميه وكوبايتين سكر، وحطيت عليهم الكركديه بعد ما غسلته. بس وانا على النار كده حسيت ان الميه قليله وهيخرز معايا، فزودت المية وزودت السكر، حطيت كوباية كمان، يعني كوبايتين من المية عليهم 3 كوبايات من السكر والكركديه بتاعنا، وهسيبه بقى على النار اكنك بتعملي كده شربات. هتلاقي بقى الكركديه نزل كل العصارة بتاعته والمية بتاعتنا تقلت بقت زي الشربات كده، وهتعمل زي الشربات اللي احنا بنجيبه من بره جاهز، اللي هو بتاع فيتراك او اي شركة، اللي هو الشربات الجاهز المعلب ده. بصوا بقى هنا كانت اللحمة بتاعتي خلاص قربت بقى تشرب المية وكمان قربت تستوي، والرز بتاعنا برضو كان خلاص قرب يخش في السوا، يعني كان فاضله مثلا 10 دقايق كده واطفي عليه النار، وكنت خلاص قربت اخلص. وكمان العصير بتاعنا بصوا بعد ما خد غلوة كده على النار خس خالص والمية قلت تماما، بقى عامل زي الشربات. بصوا بقى عامل ازاي، بقى تقيل جدا ولونه مركز جدا. عايزه اقول لكم بقى ده في اي وقت بقى طلعي منه كده على كوبايه فيها، يعني الكوبايه يكون 3/4 ميه والربع من الشربات ده، وبقى شويه سكر لو انتوا عايزين تزودوا السكر وخلاص. وكميه بقى الكركديه اللي كانت عندي في الحله زودت عليها ميه وسبتها بقى على جنب. عايزه اقول لكم بقى الشربات ده هستخدمه في اي وقت، وكمان اللي هو الكركديه اللي كان فاضل ده زودت عليه ميه وهسيبه زي ما هو كده بالميه بتاعته، في انزله في الشفشق دلوقتي زي ما انتم شايفين كده، وزي ما هو بالميه بتاعته دي كده، وهغطيه واحطه في التلاجة. يعني ده هنشرب منه دلوقتي، لكن اللي هو الشربات ده في اي وقت بقى كده انتي حاسه ان ضغطك عالي او الجو حر وعايزه حاجه ترطب كده عليكي تاخدي منه. بصوا انا حاولت اوريكم كده شكله، بس طبعا كان سخن جدا، فيعني خلي بالكو بيبقى سخن جدا اول ما بينزل من على النار، لازم تسيبوه يهدى ويبرد تماما وبعد كده تحطوه في التلاجة. بصوا انا خدت منه هو حوالي يعني ايه ربع الكوباية او اقل من ربع الكوباية، وهزود بقى مية وسكر و تلج وهشربه، يعني طعمه خطير. في الجو ده يعني الواحد عايز اي عصاير كده توطي الضغط وكمان يعني تعمل ريفرش كده للواحد في الحر ده. دوبت بقى السكر في المية كده في العصير بتاعنا ده، وهجيب بقى تلج لان زي ما قلتلكوا كده كان لسه سخن ما بردش. احط بقى تلج كده علشان ايه نرطب على قلبنا ونشرب بقى العصير ده. عايزه اقول لكم جامد، شويه بقى كركديه كده او عناب على حسب انتوا ما بتسموه، يعني في الحر ده لا غنى عنه. بصوا بقى هنا كانت اللحمه بتاعتي خلاص استوت خالص، دايبه دوب دايبه يعني. بصوا بضغط عليها بالمعلقه كده بتتفتت خالص، وعملت الصوص البني الجميل اللي هو بدل الصوص اللي احنا بنشتريه من بره جاهز. وكمان الرز بتاعنا كان استوى. بصوا بقى الرز اهو ما شاء الله مفلفل وجميل. غرفت بقى الاكل بتاعنا واللحمه برضو دايبه دوب، ويعني عايزه اقول لكم مستويه جدا، وكمان طعمها خطير وما خدتش وقت خالص في السوا، يعني خدت تقريبا ساعة على النار او اقل كمان من ساعة، كانت يعني ساعة او ساعة الا ربع كانت خلصانة. عايزاكم كلكم تجربوا الطريقة دي. ولو عجبكم الاكل بتاعنا النهاردة هستنى منكم اللايك وتعليقاتكم الجميل، ولو لسه ما اشتركتيش في القناة اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ويا رب يخليكوا ليا ويخليني ليكوا ويدومكم في حياتي نعمة.
انتوا بجد فرقتوا في حياتي جدا، وتعليقاتكم الجميلة فرقت معايا جدا في حياتي. فربنا يديمكم في حياتي نعمة يا احلى اخوات واحلى متابعين في الدنيا. دمتم في حفظ الله وفي سلام الله، وكل سنة وانتم طيبين. سلام.